وين اكو كريب بكربلاء ب 3000 دينار؟ ب 10000 بس. وين ممكن تروحون؟ تعالوا ويانا. صعدنا بالطابق الاول وبالمصعد، ومثل ما تشوفون احمد لازم يدوس الدقمه حيل. كنا مستعجلين نلحق على العرض وانحصرنا هاي الحصله. دخلنا لل coffee واحمد هاي قد ما مستعجل عثر. يا جماعة، المكان كلش حلو وراقي ومسوين عرض كلش قوي. اذا كنت من محبين قراءة الكتب راح تلقى عندهم كل شيء متوفر هنا. اطلالة ال coffee على شارع حي النقيب مقابل الجسر كلش حلوة. تعالوا خلينا نشوف العرض مالتهم شنو. العصاير بانواعها ب2.5، ال smoothie وال milkshake ب3، الكريب سعره 4000 دينار، النراجيل الخشب ب3000 والالماني 5000. وهنا جهز طلبنا، وكل اللي تشوفوه ب 10000 دينار. بصراحة اعتبر هذا السعر تنافسي وما يتفوت. نزلنا نرجيلتين خشب واثنين كولا، اضافة كريب وشيبس وكرزات واثنين مي. وين اكو كريب بكربلاء ب 3000 دينار؟ النرجيله مالتهم كانت كلش طيبة وبدون مجامله. هذا العرض ب 10000 دينار وراح ادليكم العنوان، تعالوا وياي. اليوم كنا يم بروكس كافيه، عنوانهم حي النقيب مقابل جسر الضريبة.